ورحمة الله إخوتي المتابعين من سوريا لبنان. في هذه التغطية الخاصة بالأمطار المتوقعة على سوريا ولبنان. طبعا في هذه الأثناء لا وجود لأي أمطار، ولكن سوف نبدأ في تحريك البرنامج لنرى هل هناك أمطار. نحن نتكلم اليوم الخميس. لاحظت لا شيء يذكر طوال فيوم الخميس على سوريا بعض الأمطار المتفرقة جدا على السواحل، تصل بين الحين والآخر، ثم تبدأ الأمطار تتجمع من جديد على السواحل بشكل متقطع. يوم السبت هناك أمطار أفضل وتدخل بعض المناطق. لاحظ هنا يوم السبت كما تلاحظ هناك أمطار في الحسكة وبعض المناطق المحاذية لتركيا. أمطار هي ليست بالغزيرة، ولكنها أمطار إن شاء الله جيدة، أمطار خير وبركة على سوريا. هذا ملخص ما سوف ننشره اليوم. دمتم بخير والسلام عليكم.